بحسب سنيني في لمعة عينيك، ولقيني فيهم ولقيني فيكي، والضم سنينك بسنيني وتكوني جوه في تكويني، وانا حتة منك رضاكي يا امي. امي بحر من المحبة، مهما اكتب مش حوفي حقها لو حتى ثانية. هي شمسي لما تشرق، هي ظلي لما امشي، قلبها مليان حنان تنشره في الكون يكفي. النصيحة منها نور، والزمن مهما يدور يفضل كلامها في الكيان. يا ابني اقرأ، يا ابني اكتب، يا ابني اسعى في كل خير. اوعى يا ابني الدنيا تاخدك، اوعى يا ابني في يوم تسيبني. خلي بالك من حياتك يا ابني، عمر فيها وابني. ربنا يبارك في عمرك، تسلمي وتسلم نصايحك. أمي نعمة من الكريم، أمي صبر الصابرين، كنت لما أكون معاند تبقى هي سماح ولين. تدعي رب العالمين بالهداية وباليقين. أمي شالت حمل عيلة، عمرها ما قالت كفاية، كالوتد متعلقة في وسط الحبال، ورغم ذلك واقفة ثابتة، الريح تطير من سنينها والحنين دايما ساكنها. لما أحزن لحظة مرة دمعتها تنزل في كلامها، تصبح الكلمات مراهم، تصبح العبارات تعبير. الآن واقف وبحماس يتنفس الصبح في عيونها، والقى نفسي جوه منها وارتوي من عطف أمي. هي دمعي لما أبكي، مع إني بعمل مش هممني، لكن تحس بكل حاجة. واسألها يما إزاي عرفتي، تقولي يا ابني أنت بتنسى إنك أنت حتة مني. أيوة يما أنا حتة منك، شايلة همي وناسية همك، سايبة دنياتك عشاني. حتى يوم ما ابقى أناني في الفرح وفي الأغاني، تفرحي من كل قلبك، تبقي بلسم جوه قلبي، تبقي نور عيني وجنبي. والسنين مهما تميل، انت ظهري وانت سندي، انت جنة في أرض ربك، وصى في القرآن عليكي. والنبي لما تسأل مين أحق بصحبتي، قالها صلى الله وسلم، أمك أحق بصحبتك، بيها تسعد دنيتك وتنول رضاها في آخرتك. والأب اوعى تنسى فضله في اختيار الأم صالحة. تسلم يا أبويا يا الأصيل، ياللي انت فوق راسي، موجود في كتبي وكراسي. تسلم جميع الأبهات والأمهات، والرحمة على كل اللي مات. يسلموا عيون البنات اللي في قلوبهم أمومة، نظرة منك يما تشفي، انت عالم من المحبة. مهما أقول أنا عمري ما أقدر إني يوم أعرف أوفي، ده الأمان انت يا أمي، والسلام منك يكفي. مهما أكتب شعر عنك، مهما أكتب مش حوفي. شكرا.